شلونكم؟ شخباركم؟ طمنوني عليكم. طبعا اليوم بنات اني اريد اسوي دجاج شوي بالفرن، فحبيت انه اليوم اشارككم شلون راح اسوي يومي كله، يعني راح اشارككم اياه. شوفوا هسه اني هذا الدجاج تبلته مثل ما قلت لكم، اني اتبله من الليل، اخلي له بس للدجاج خل وملح وليمون. ثاني يوم لا اسوي له التتبيله اللي هي معجون دبس رمان، ثوم، كل شيء عندكم تخلوا له، فيطلع لكم الدجاج كلش طيب ويطلع لكم يعني مستوي خبل، والحموضه ما تخبل. سويت الصلصه اني هنا، فهسه راح ادخله الفرن. هسه شوفوا بنات، انا اذا اسوي التمن راح اخلي عليه شعرية، واخلي شوفوا هاي كمبوتيته هيك يعني مكعبات. طبعا هذا عندي مي التمن هسه فار، راح اسوي وراح اشوفكم. هسه مثل ما تشوفون صار عندنا شوفوا تمن جاهز. شوفوا هسه بنات، طبعا انا طلعت للسوق، شوفوا اجيت احضر واجيب شغلات يعني على راس السنة. شجرة الكريسماس هاي طبعا سعرها 15,000، شوفوا، وهاي سعرها 14,000 حسب يعني الكبر مالتها. اما هاي كلش كبيرة، شوفوا كلش كبيرة وحلوة، سعرها 48,000، وهاي السعر 30,000، هم كلش كبيرة. تعالوا شوفوا الشغلات اللي راح اخذها شجرة الكريسماس. طبعا هسه شوفوا راح اخذ من هاي وحدة، واخذ هاي هم من عندها، هاي هم اخذ منها، وهاي عندكم. شوفوا هاي خل شوفوا طبعا بنات هاي 2025 راح اخذ وحدة. طبعا شوفوا هذا بابا نويل تنفخوه وتخلوه بالزاوية، بس انا راح اخذ هم واحد. هذا من هاي هم راح اخذ وحدة. هاي شنو؟ والله بلد. نعم نعم. هسه شوفوا بنات ايش راح احكي، راح هو يرد وراي هاي العصافر. شوفوا لا تنسونا باللايك والاشتراك. اسمعوا بس، اسمعون كلش هاي حلو بنات ومفيد للاطفال. اسمعوا شلون دا يرد وراي. هاي يغنيكم عن الموبايلات للاطفال، لان كلش مو زينة بنات الموبايلات، يعني انصحكم نصيحة هاي، لان كلش يعني تضر بالاطفال، فتجيبوا لهم هيك شغلات يلتهون بيها احسن مما يقعد على التليفون. هسه بنات وصلت الى نهاية الفيديو، اتمنى استمتعتوا يا بالفيديو واستفاديتوا منه. لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد. مع السلامة.